واحد السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الانسان دائما يحاول يبذل المجهود ديالو، يحاول دائما انه ي développer راسو ويبحث، ما يبقاش رهين داكشي اللي عنده. دائما حاول تطور من راسك، دائما حاول تلقى حلول les problèmes اللي عندك، دائما حاول développer راسك بالحوايج اللي فيك ايجابيين، حاول تزيد تخدم عليهم، والحوايج اللي فيك سلبيين حاول تحيدهم. ودائما الانسان ما يركزش على الاصدقاء بدرجة كبيرة، لان اغلبيتهم ولا نقولوا معظمهم اصحاب مصالح، الا فئة قليله اللي قليله بزاف. حاول دائما تلقى الناس اللي غتزيد بك القدام، تلقى الناس اللي غتحاول تحفزك ودائما ت motiver ك باش انك تقدم الافضل ودائما تكون في حاله جيدة. كاين بعض الناس اللي كتعاشرهم ما كتستافد منهم حتى شي حاجة، دائما مصمكين عليك. الوقت اللي كتكون محتاجهم بشي حاجة ولا بشي خدمة ولا محتاجهم بشي امر يخصهم هما، والله لا جاوبك، كيصمك عليك ديال بصح. وهذا النوع هو اكثر نوع كنكرهو انايا وكنحطو كما كيقولوا سطل بلا تخرقي. بنادم اللي كيصمك عليك ديال بصح كتصمك عليه. حاول دائما ان هذا النوع هذا المصمك ما تعاشرش، ما تطولش معاه في الهضرة بزاف. صمك عليك صافي صمك عليه، ما تبقاش تجاوبو نهائيا، واخا يتصل واخا ما عرف شنو يدير ما تجاوبوش. والانسان دائما يحاول يخدم على راسو. هذه انا كنقولها لراسي براسي، دائما حاول تخدم على راسك، حاول تطور راسك، ما تبقاش راهين واحد الخدمة، الا لقيتي محسن بدل، ما تبقاش راهن راسك بشي حاجة اللي ما مستمراش ولا شي حاجة اللي ما دايماش. دائما حاول تلقى راسك حوايج ايجابية ديرهم في حياتك. وهذا الشيء اللي كاين الاخوان، فيديو قصير، نتمنى تكونوا استفدتوا. ولا استفدتوا شكرا، خليو commentaire، تهلاو.